بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. سورة المطففين قيل أنها من القرآن المكي، وقيل أنها من القرآن المدني، وقيل أنها نزلت بين مكة والمدينة. على كل حال، في هذه السورة يعني آيات تشبه القرآن الذي نزل بمكة وآيات تشبه القرآن الذي نزل بالمدينة. يقول الله تبارك وتعالى: ويل للمطففين. الويل كلمة تهديد، وهذا تهديد من الله سبحانه وتعالى لهؤلاء. وقيل بأن الويل جاء في الحديث أنه واد يعني في جهنم بعيد قعره إذا ألقي فيه المعذب فإنه يمكث 40 سنة لا يصل إلى قاعه عياذا بالله. ويل للمطففين. تطفيف الكيل أن يبخس الإنسان عند البيع، وقد بين الله تبارك وتعالى هؤلاء المطففين. قال: الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. فهم في الكيل عند شرائهم فإنهم يستوفون ما لهم، يأخذونه وافيا. وأما عند البيع إذا كالوهم أو وزنوهم فإنهم يخسرون، ينقصونهم. هذا التطفيف يعني لا يغني، وإنما أحيانا يكون يعني في شيء قليل، ولكن فيه هذا التهديد والوعيد من الله تبارك وتعالى. فإذا كان هذا الوعيد الشديد في من ينقص ولو شيئا قليلا عند البيع وهو حريص على أن يستوفي ماله، لكنه عند البيع يخسر الناس وينقصهم، فكيف بمن يأخذ أموال الناس ظلما وغصبا وسرقة وغير ذلك؟ لا شك أن هذا يكون يعني الوعيد فيه أشد وأعظم من هذا الذي يبخس الناس بهذه الطريقة يعني الخسيسة الخفية. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. وكونه يستوفي لنفسه ويبخس لغيره، قد يكون الاستيفاء للنفس يعني إذا أخذ الإنسان حقه وافيا يعني لا شيء فيه أن يأخذ دين، لكن كان أن يكون هو حريص على أن يأخذ ماله وافيا
وأن يعطي الناس ناقصا يصبح هنا حرصه على الوفاء لنفسه يصبح جريمة، مع أنه إذا تلازم هذا مع أنه عندما يعني يبيع الناس أو يزن للناس فإنه يعني يبيعهم وزنا أو كيلا فإنه ينقصهم، كما جاء في قول الله تبارك وتعالى ومنعا وهات، في قول النبي صلى الله عليه وسلم ومنعا وهات. فهذا مما كره الله تبارك وتعالى، أن يكون الإنسان منوع لكنه سؤول. فكما تسأل وتحب أن يعطيك الناس وتسأل، إذن لا تكن منوعا كذلك، لا تمنع. فهذا لا منع وهات. فالمنوع دون أن يكون سائل للناس أقل ضررا وأقل شرا من السؤول الذي يكثر سؤال الناس ولكنه يمنع رفده ويمنع خيره. وكذلك قد يكون المطفف الذي يعني ينقص الناس ولكنه لا يحرص كذلك، ليس عنده حرص على أن يستوفي ما له أقل شر وضرر من هذا الحريص لنفسه، يستوفي لنفسه عندما يعني يكال له أو يوزن له، ولكنه عندما هو يكيل ويزن للناس فإنه ينقصهم. صفة سيئة، صفة سيئة، والله تبارك وتعالى يهدد بهذا التهديد في هذا العمل. وهذا إذا كان العمل هذا قد ينظر له بعض الناس بأنه من صغائر الذنوب، لكن جاء فيه هذا التهديد وهذا الوعيد العظيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. وقد قال أهل العلم إذا كان يعني هذا الوعيد الشديد في من يصنع هذا الصنيع، فكيف بمن يصنع ما هو أكبر منه من استيلائه على أموال الناس وغصبه لهم وأخذه أموال الناس بالباطل. لا شك أن الوعيد في هذا أكبر من هذا. فإذا هدد الله تبارك وتعالى وتوعد فاعل هذا، فاعل التطفيف، بهذا الوعيد الشديد، فكيف بما هو أكبر منه أعلى منه. قال جل وعلا ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم، يعني الظن اللي هو الرجحان، ما بيحسبوا حساب، ألا يحسبون حسابا ويظنون ظن بأنهم سيوقفوا أمام الله تبارك وتعالى وأنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. يوم عظيم، يوم القيامة، وسماه الله تبارك وتعالى عظيم لأن كل شيء فيه عظيم، من طوله، من شدته، من الحساب فيه، من المآل الذي سيؤول الناس إليه. فهذا يوم عظيم جدا يجب أن يعظم، وأن يعني يعمل له 1000 حساب لما فيه من هذه الأهوال الشديدة ومن هذا الأمر العظيم، حيث يحاسب الإنسان على مثقال الذرة. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. ومن طوله 50,000 سنة، ومن الأهوال التي فيه. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون بعد موتهم ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. يوم يقوم الناس من قبورهم يقومون لرب العالمين ليحكم بينهم سبحانه وتعالى ويفصل في كل أعمالهم، وتعرض عليه سبحانه وتعالى كل أعمالهم بما فيها يعني خباياهم وما أخفوا. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. تبلى، تهتك، حتى سيرة الإنسان الذي كان يسرها ويخفيها كلها تهتك في هذا اليوم، ويظهر كل شيء. ما في شيء سيخفى في هذا اليوم، وإنما كله سينثر. منثور هذا الصندوق المغلق، صدر هذا الصندوق المغلق الذي أغلقه الإنسان، وقد يغلقه على ما يغلقه من أسراره التي لم يطلع عليها أحد. يوم القيامة يفتح وينثر ما فيه. يوم تبلى السرائر يوم يقوم الناس لرب العالمين. ثم قال جل وعلا كلا، كأنها كلمة زجر عن هذا العمل وعن كل عمل يعمله الإنسان، يعني يحاسب عليه، يكون عمل سيء يحاسب عليه بين يدي ربه سبحانه وتعالى. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. كتاب الفجار المسجل فيه أسماؤهم لفي سجين، وما أدراك ما سجين.
سجين، قيل سجين هو أسفل هذا الكون، محل النار عياذا بالله. الجنة في العلو، الجنة تحت عرش الرحمن سبحانه وتعالى في السماوات، والنار في الأرض السفلى، في أسفل هذا الوجود الذي خلقه الله تبارك وتعالى. وسمي سجين بالمبالغة في السجن لأنه سجن لا سجن مثله قط، فإن من دخله وأغلق عليه إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة لا تفتح، لا يستطيع الناس أن يفتحوها، ولا تحطم، ولا يعتلى أسوارها، ولا يخرج منها. فهذا كتابهم مرقوم في سجن. كلا إن كتاب الفجار فاعل الفجور، والفجور هو الإثم والخروج عن طاعة الله تبارك وتعالى، وأعظم الفجور الكفر والتسلط على أموال الناس وأخذ أموال الناس بالباطل، هذا من الفجور. لفي سجين. ثم قال جل وعلا: وما أدراك ما سجين. ما أدراك أسلوب تفخيم وتعظيم وتهويل لهذا الأمر. إن ما أدراك ما سجين يعني مهما بلغ يعني التصور والخيال في هذا السجن العظيم، فإنه لن يبلغ يعني حقيقة ما هو عليه الأمر. وما أدراك ما سجين. ثم قال جل وعلا: كتاب مرقوم. كتاب مرقوم، الرقم الكتابة، يعني أنه كتاب مكتوب ومسجل فيه، مسجل فيه أسماء هؤلاء، ومسجل فيه كذلك في أعمال هؤلاء. كتاب مرقوم. ثم قال جل وعلا: ويل يومئذ للمكذبين. ويل كلمة تهديد، يهدد الله تبارك وتعالى يومئذ في هذا اليوم، يعني العذاب والهلاك في هذا اليوم للمكذبين، للمكذبين بيوم القيامة، للمكذبين بهذا البعث، للمكذبين بيوم يقوم الناس لرب العالمين، للمكذبين بهذه الدار بسجين. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين. المكذبين وقيل هم مكذبون لأنه جاءهم الصدق فكذبوا. هذا الكلام صدق من الله تبارك وتعالى، إخبار الله تبارك وتعالى عن يوم القيامة وعن هذا الغيب، هذا كله صدق من الله تبارك وتعالى، ومن أصدق من الله قيلا. هؤلاء الكفار لما جاءهم هذا الكلام كذبوا، قالوا هذا كذب، فكذبوا الصدق فهم مكذبون. الذين يكذبون بيوم الدين يقولون عن يوم الدين بأنه كذب، والحال أنه حق لا شك فيه، وأنه آت لا ريب فيه. قال جل وعلا: وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. لا يكذب بيوم الدين إلا كل معتد على حدود الله وعلى حق الله وعلى أمر الله تبارك وتعالى، هذا عدوان. فكل خروج عن طاعة الله عدوان على أمره سبحانه وتعالى. أثيم، فاعل الإثم. هذا الوصف هو اللائق بهذا الذي كل من يكذب بيوم الدين هذا المعتدي الأثيم الذي يريد أن يفعل الإثم، لا يريد أن يسير حيث أراد الله تبارك وتعالى له أن يسير في الصراط المستقيم، فهو فاعل الإثم معتد على أوامر الله تبارك وتعالى. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين، وهذا أكبر عدوان. إذا تتلى عليه آياتنا هذه المتلوة التي تأتي من الله تبارك وتعالى قال، أي هذا الأفاك الأثيم المعتدي: أساطير الأولين. قال هذه أساطير جمع أسطورة. الأولون الذين يعني سبقوا النبي محمد يقول إن هذا أمر قد سطره وكتبه أساطير، خرافات وقصص وحكايات سطرها الأولون الذين قبل هذا وقد جاءت إلى النبي. طبعا قالوا أساطير الأولين تتلى عليه، اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا، اكتتبها يعني النبي. فهذا افتراء الكذب، يعني يفتري الكذب، وإن كان يعلم أنه كاذب لكنه يصدق نفسه. كانوا يصدقون أنفسهم في النهاية وهم يعلمون أنهم هم الذين افتروا هذا الكذب، وأن هذا أمر يعني لا يمكن لعاقل أن يقبل بأن يكون يعني هذا القرآن المجيد المنزل من الله تبارك وتعالى على عبده ورسوله محمد الصادق الأمين أن يكون افتراه، وأن يكون هذه أساطير سطرها الأولون مسطرون. القصص والحكايات التي سطرها الأولون معلومة. أين هذا من هذا الكتاب الهادي إلى طريق الحق والصواب؟
قال أي هذا الأفاك الأثيم المعتري قال هذا على القرآن أساطير الأولين. ثم قال جل وعلا مبينا يعني السبب في كذبهم هذا وفي عمايتهم من الحق، قال كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا زجر لمقالتهم هذه البعيدة في الإثم، بل الحقيقة ران على قلوبهم. الرين اللي هو الغطاء والتغطية، يعني ما يأتي من غشاوة ومن يعني غطاء يغطي على القلب. ران على قلوبهم، غطاها وغلفها على قلوبهم ما كانوا يكسبون، يعني إثمهم، الإثم الذي اكتسبوه بهذا التكذيب وبالفعل يعني المعاصي التي عصوها، فإنها سودت قلوبهم وغلفتها، فإذا لا ينفذ الهدى إليه، لا يمكن للهدى بعد ذلك أن ينفذ إلى هذا القلب الذي يعني غطته وغشته وران عليه هذا الرين وهذا يعني السواد الذي تسود به هذا القلب. كل معصية لها أثر، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأن يعني قال تعرض الفتن على القلب كما يعرض الحصير عودا عودا، فأيما قلب أنكرها أنكر يعني الفتنة نكتت فيه نكتة بيضاء. وكل عبد يعني شربها أخذ الفتنة، هذا فتن في بمعصية جاءت الفتن كثيرة، اختبارات وابتلاءات، أشرب هذه الفتنة نكتت فيه نكتة سوداء حتى تصير القلوب إلى قلبين بعد ذلك. قلب يعني أبيض لا تضره فتنة ما دامت سمت الأرض، وقلب أسود مربادا يقول النبي كالكوز مجخيا، مثل الكوز الذي يشعل عليه النار حتى يسود بعد ذلك من يعني النار سوادها الذي يعلق بالإناء عندما نكثر يعني من الوقود تحته، وقود خاصة الوقود الحطب وما له دخان، لا ينكر منكرا ولا يعرف معروفا. فهذا الفتن وكذلك المعاصي لها أثر أسود يسود القلب، فهؤلاء بكثرة معاصيهم وبكثرة خروجهم عن طاعة الله تبارك وتعالى ران على قلوبهم، جاء هذا الرين وهذا السواد فغطى قلوبهم، فأنى لهم أن يعني تشرق في قلوبهم يعني نور هذا القرآن، ما يدخل هذا النور إلى هذه القلوب التي أظلمت بهذه المعاصي. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون، الذي كانوا يكسبونه أثر معاصيهم وكفرهم بالله. ثم قال جل وعلا كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. هذا عقوبة من نفس المعصية. إن هؤلاء الذين اسودت وجوههم بفعل معاصيهم فلم تدخل الهدى إليهم يوم القيامة عن ربهم لمحجوبون، كما حجبوا هنا في هذه الدنيا عن آياته المتلوة وعن طريقه وعن النور الذي أنزله، فإنهم يوم القيامة يحجبهم الله تبارك وتعالى عنه يوم القيامة. محجوبون، يحجبون عن رحمته، يحجبون عن رؤيته سبحانه وتعالى، لا يمكن أن يروه ولا يمكن أن يعني تنالهم رحمته سبحانه وتعالى فيحجبوا عنه، ويخليهم الله تبارك وتعالى لمحجوبون، فلا يرحمهم الله تبارك وتعالى ويخليهم ويتركهم بما أنهم ديت، كما جاء في قول الله تبارك وتعالى فاليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فإنهم يتركون يحجبون عن رحمة الله تبارك وتعالى وعن النظر إلى الله تبارك وتعالى. وأما أهل الإيمان فلأنهم أشرقت في قلوبهم نور هذا الوحي وقبلوا نور الله تبارك وتعالى في هذه الدنيا، فإن نورهم يعظم الله تبارك وتعالى نورهم يوم القيامة، وكذلك لا يحجبون عن ربهم سبحانه وتعالى بل يرون ربهم جل وعلا، كما جاء في قول الله تبارك وتعالى وجوه يومئذ ناظرة
إلى ربها ناظرة. وقال النبي صلوات الله وسلامه عليه: إنكم سترون ربكم كما ترون القمر، كما ترون الشمس ليس دونها سحاب أو حجاب، كما ترون القمر ليلة التم، ليلة تمام القمر له ليلة 14 ليس دونه سحاب أو حجاب. فإن استطعتم أن لا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروبها فافعلوا. فبين أن الطاعة وعبادة الرب تبارك وتعالى وإشراق القلب بالصلاة، الصلاة نور، وخاصة في هذه الصلوات الشريفات، صلاة الصبح وصلاة العصر أشرف صلاتين وأعلاهما أعلى صلاتين، فإن هذه بعد الليل، وهذه عندما يعني بعد نهاية يعني في المساء اللي هي العصر في وقت الأصيل. فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروبها فعلوا، فهؤلاء أعظم الناس حظا برؤية ربهم سبحانه وتعالى. أما الكافر فإنه محجوب عن ربه، الكافر محجوب عن ربه سبحانه وتعالى، عن رؤيته في القيامة وعن رحمته جل وعلا. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالوا الجحيم. ثم زيادة على هذا وإضافة على هذا عن حجابهم عن ربهم سبحانه وتعالى وعن رحمته، ثم إنهم لصالوا الجحيم. صالوه مقاسوه، مقاس حره يعني أنهم محترقون فيه. الجحيم النار العظيمة، النار العظيمة هذه السجن الذي أعده الله تبارك وتعالى لهؤلاء المكذبين. ثم يقال لهم: هذا الذي كنتم به تكذبون. ثم بعد ذلك يقال لهم، تقول له الملائكة: هذا يعني هذا الجحيم هو الذي كنتم به تكذبون أيها المكذبون. وهذا لتبكيتهم وتقريعهم وتأنيبهم. ثم يقال: هذا الذي كنتم به تكذبون. هذه صفحة هؤلاء الذي جاء فيها وعيدهم، صفحة هؤلاء الفجار. كلا إن الفجار لفي سجين. ثم شرع الله تبارك وتعالى يبين الصفحة الأخرى، صفحة أهل الإيمان، فقال جل وعلا: كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. كلا زجر كذلك يعني ما سبق من أقوال الكفار: إن كتاب الأبرار لفي عليين، كتابهم الذي كتبوا فيه. الأبرار فاعل البر، لفي عليين السماء العليا تحت عرش الله تبارك وتعالى، الجنة. فالجنة في العلو والنار في السفل، لفي عليين. ثم قال جل وعلا: وما أدراك ما عليون. وما أدراك ما عليون، لتفخيم هذا الأمر وتعظيمه وتكبيره، أنه أمر فخم عظيم. هذه جنة عرضها كعرض السماء والأرض، عرضها السماوات والأرض، ذخرها الله تبارك وتعالى بما يعني يعلم العباد مثيله وبما لا يعلمون مثيله، وإن كان ليس في الجنة مما ذكر إلا الأسماء، فهذا أمر عال جدا وملك عظيم، مهما أيضا يعني سرح الخيال وسرح العقل في تصوره وفي تخيله، فإن الأمر أكبر من هذا. وما أدراك ما عليون. ثم قال جل وعلا: كتاب مرقوم. كتاب مرقوم مكتوب، أنه مرقوم مكتوب بأسماء أهل الجنة. وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج قبل موته صلى الله عليه وسلم بكتابين في يده، وقال: هذه أسماء أهل الجنة وأسماء آبائهم. وبكذا كتاب آخر قال: في هذا أسماء أهل النار وأسماء آبائهم، مكتوب فيه كل شيء. فرغ الله تبارك وتعالى من ناس، فإن الله تبارك وتعالى قد حكم بمن يدخل الجنة ومن يدخل النار، وهذا أمر مفروغ منه ومنتهى عنه. قال جل وعلا: كتاب مرقوم، مرقوم مكتوب. ثم قال جل وعلا: يشهده المقربون. يشهده المقربون من الله تبارك وتعالى. فإن أهل الجنة إنما هم درجات كذلك، المقربون اللي هم السابقون ومن دونهم من الأبرار.
وعموم المؤمنين يشهده المقربون. ثم قال جل وعلا: إن الأبرار لفي نعيم. الأبرار فاعل البر، كل فاعل البر من أهل الإيمان سموا أبرار لأنهم فعلوا البر، والبر هو كل خصال الخير. لفي نعيم الجنة، يتنعم بكل شيء فيها، بثمارها وظلالها وأنهارها ونسائها ولباسها وطعامها وشرابها ومناظرها البديعة وما ذخرها الله تبارك وتعالى فيها من الأثاث البديع. زرابي مبثوثة، أكواب مصفوفة، الجنة غادة حسناء وعين مضطردة وشجرة مثمرة وفرح دائم وسرور دائم لا ينتهي ولا يتحول. فهذا النعيم. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. الأرائك جمع أريكة، والأريكة هي الكرسي الممتد الذي يجلس عليه أكثر من واحد. على الأرائك ينظرون. ينظرون دون ذكر هنا ما ينظرون إليه، ينظرون ما ينظرون ملكه. فالمؤمن يرى آخر ملكه كما يرى أوله، ليس كما نحن في الدنيا للنظر حد ينتهي إليه، وإذا أراد الإنسان ما بعد هذا النظر لا بد أن يسير إليه، ثم إذا أراد حدا آخر لا بد أن يسير إليه، ثم له حد يسير إليه. لا، في الجنة الإنسان يرى ملكه، يرى آخر ملكه، يرى آخر ملكه كما يرى أوله كله. وهذا من جميل الاستمتاع أن نظرته ديت. فينظرون إلى ملكهم، وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. فينظرون إلى قصورهم، إلى دورهم، إلى خيامهم، إلى زوجاتهم، كذلك إلى أصدقائهم، إلى ما ذكر الله تبارك وتعالى هذه الجنة العظيمة مما ذكرها الله تبارك وتعالى فيه. على الأرائك ينظرون، وكذلك ينظرون بعضهم بعض عندما يجلسون في هذه الأرائك وهم صحب وأصدقاء وأحباب إخوان على سرر متقابلين. قال جل وعلا: تعرف في وجوههم نضرة النعيم. تعرف في وجوههم، في نجوم هؤلاء المنعمين اللي هم الأبرار، نضرة النعيم. نضرته اللي هي زهوته وإشراقته. فالإشراقة والبهاء والسناء الذي في وجههم تعلم أنه من النعيم. لا الإنسان إذا كان منعما فإنه يشرق وجهه بالبشر والسرور، وكأن وجهه يبرق فيه الضوء والسرور. فنظرة النعيم الذي هم فيه من الطعام والشراب والزوجات والأصدقاء والأثاث والخلال والقصور، كل هذا النعيم كله يملأ وجوههم بشرا وحبورا وسرورا. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم، هذا خمرهم، رحيق مختوم، أنه تأتيهم الخمر المختوم التي ختم عليها، ملئت دنان الخمر في الجنة وختم عليها، فهم الذين يفتحونها. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. الختم الذي عليه على هذه أواني الخمر من المسك، فرائحة. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وفي ذلك، في الوصول إلى هذا النعيم، في الجلوس إلى مجالس أهل الجنة، مجالس شربهم وخمرهم على هذا النحو، التي ليست كخمر الدنيا، إذا أكثر الإنسان منها نزف، وإذا شرب منها قلت، لا، وإنما هذه ديت. فالله يقول: وفي ذلك، في الوصول إلى هذا فليتنافس المتنافسون. والتنافس هي المسارعة أن يبدأ كل إنسان بنفسه، وأن يحاول أن يكون أسبق من غيره في هذا، فإن هذا هو مجال التنافس، مجال الركض إلى الله تبارك وتعالى، والسعي إلى هذا الملك العظيم،
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من أهل ذلك. نقف هنا ونكمل إن شاء الله في الحلقة الآتية. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.